Hello، ايش عندنا ما صورناش. الفيديو تاع اليوم نروحوا ل Alger، ندير لكم tour في Alger centre، جولة في الجزائر العاصمة في الليل، هكذا تجي شابه. على بالي في الليل هكا بالضو، مور ما سقموها، مور ما داروا لها زعما ترميم وكل حاجة تجي شابه. صافي، دوكا نروحوا فماك وندير لكم جولة في اهم المناطق. المهم ان شاء الله يعجبكم الفيديو، اذا عجبكم ما تنساوش ديروا اشتراك و like وتفعيل الجرس باش يلحقكم الفيديوهات الجايين. نستناو في ال train هنايا في la gare، وهذا وين راح يجي ال train. ما هذا هو الوقت هكذا نروحوا فيه la fac، بين نبقاو نستناو حتى يطول الضوء. هذا وين جات ال train، اش راه يسعى يستابي. هذا وين لحقنا الاغا، هذا وين هبطنا في الاغا، من الطريق تاع la Grande Poste، من الطريق تاع la fac، ومنها حسيبه، من هذه جهة حسيبه. احنا نروحوا جهة la Grande Poste. وانا نتمشى، هذوك شغل كيما بداو يديروا لهم زعما بدلوا لهم غير صبيغة برك، هذه الحاجة الوحيدة اللي تبدل، وزادوا لهم الاضاءة، شغل الاضاءة ولات واحد البلايص من قلبهم شابين. وهذه اللي داروها جديدة، اللي راكم تشوفوها في التيك توك بزاف، هذه هي اللي بدلوا لها الضوء تاعها. هذه هي الساحة الرئيسية هنايا، البلاصة هذه من جهة la Grande Poste ومن جهة ما على باليش، وهذه جهة الطريق تاع البحر وين كاين، ومنها كاينه هذيك الحديقة تاع صوفيا، هذه ثاني داروا لها الضوء ولا تشبه. من جهة ال port، من هذه الحديقة صوفيا اللي قلت لكم عليها. Find a way to So find a way to المبنى هذا اللي راكم تشوفوا فيه بزاف في التيك توك. نكملوا نطلعوا جهة la Grande Poste، نطلعوا دوكا جهة la Grande Poste، وهذه هي البلاصة، هذه هي هنايا جهة هذوك les restos. من هنايا هاوليك هذاك اللي يبيع الورد، ومنا الطريق هذيك، وهذه الفوطو هذيك تعرفوها الفوطو هذيك، ومن جهة يافورة. شوفوا هذه البلاصة شحال شابه. انا دوكا نروحوا لهذه الحديقة. I love Algeria. هذا باش انتبهت لا راهي مسكره القرية هذه. من كي تصوروا هذه الجهة الفوقانيه تبان لكم كاع Alger، ما تبان هايلة، بصح راهي مسكرنا. واش ندير؟ نروحوا دوكا على الجهة اليمين هي اللي بقى. هذو من اللي جنبي الجهة اللي من les restos كيما على بالكم، هذو البلايص تاع les restos هنايا. بائع الورود تاع ماهيش مريقليه هنايا. شوف هذيك الفوتو شحال شابه، هذه قال لي ياسين كسروها له ومن بعد عاود سقمها. L'équipe، كيما على بالكم انا نديسيني لهنا في Alger centre كيما la Grande Poste. شوفوا الجو داروا فيها، شوف راك تشوف كيفاش داروا، لا جاك واحد الاخر اقسم بالله. شوف ها علاش زعما هكذا، ما فهمتش انا وشنو هي الفايدة تاعك دوكا انت كي دير هكذا. او déjà راه مازالوا يصبر هنايا. زعما ماشي مليح ما تجوز زعما ترسم روحك. من هذه الجهة جهة هذاك التمثال تاع امير عبد القادر. هذه هي جولة في 10 دقائق في Alger centre في الليل. انا انك شو نحب نصور في الليل، c'est pour ça. هنايا تاع هذا وين كاين التمثال تاع تاع عمكم امير. هنايا وين كاين هذاك التمثال تاع الامير عبد Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. دوكا نروحوا من جهة المحكمة، هذيك الجهة، جهة الطريق اللي جاية قدام البحر. المرة اللي فاتت كيما تفرجنا الماتش تاع الجزائر في هذه القهوة، وحنا دوكا نروحوا من عندكم من جهة المحطة البحرية ال port، من هذه البلاصة هنايا وين تريحوا وين ديروا سموك. المستوى تاع Alger الجزائر، المحطة البحرية. شوفوا واحد المشية هكذا في الليل، تحويسه في الشباب. والله اجمل حاجة هكذا كي تكونوا تمشوا في الليل، ما كاش الناس، ما كاش هذاك كيما تكون في النهار تكون معمر هذه الطريق، تكون surtout هنايا وين la Grande Poste، هذوك البلايص تلقاوهم معمرين في النهار. شو سماطه والله. صح في الليل هكذاك شغل شوف الريح وهذاك الجو الرومانسي من هذه الجهة نعاودو نولو جهة la Grande Poste، هذيك مقابله منا هذيك حديقة صوفيا. نروحو من جهة شاحة الشهداء. دوك هذه طريق كاع نمشوها حتى نلحقوا الفوق. هذا الجو والله راه هايل هايل هايل، تا تحواس صح، تا خرجه هكذا في الليل. عندكم من الخطوط الجوية الهندية كنروحوا مباشرة منا terminus تاع train باش تهبطوا تركبوا ما تهبطوا من هذه الجهة منا ولحقنا لساحه الشهداء. الناس هنا كاين شوية غاشي. هذه بلاصة واسمها ما على باليش، شو ما على باليش، راكم على بالكم اللي ما على باليش صافي. شوفوا والله الساحة هذه اللي جاية قبل ساحة الشهداء. هكذا في وسط السمانه كيما اليوم الاربعاء وفي الليل هكذا ما كاش البراويه بزاف. ورانا لحقنا ما جات خلاص الطريق حتى. هذه هي ساحة الشهداء. يا سيدي لازم تقطع لي الفيديو في الوسط تيجي تعاود هاي السون. عندكم النافوره هنايا. هنا وين جاي السوق تاع ساحة الشهداء كما راكم تشوفوا. هذا هنايا الطرق هذو اللي كاع الناس في النهار. هذا هو السوق تاع ساحة الشهداء اللي معروف. هذا هو الجامع تاع هذاك مش شم والله غير نسيت اسم الجامع هذاك تاع. من عندكم الاثار هذوك تاع الرومان اللي لقاوهم كي جاو يحفروا المترو. هذو هما الاثار هنايا تاع كي جاو يحفروا المترو اذا سمعتوا بها. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings. بقات لنا بقى واحد البلاصة نروحوا ليها. هذوك وين جايين هذوك الاحصنه اللي لاصقين في الماء. هذه هي كاع بلاصة تاع السوق تاع باب الواد هذاك السوق. She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull هذا معهد تاع الموسيقى، وهذا هذيك تاع مركز تاع الفنون هذاك. وهذو هما اللي قلت لكم عليها البلاصة هنايا. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning. نروحوا المترو، نروحوا direct نحبسوا في تافوره من بعد باش نكملوا الجهة اللي من هي. افتح شوفوا ما عاد خليني نكليكي باش نهبطوا. هيا بنا الى المترو. دوكا حنا وين رانا؟ رانا هنايا، نهبطوا حنايا يا هنايا يا هنايا. الحلاوة دي راه الحق. خرجنا في la Grande Poste منا خرجنا في المترو. هذيك البلاصة وين بدينا نكملوا دوكا نروحوا على الجهة اللي منا. ياسين قال لي مت بالجوع مسكين. دوكا نشوفوا اي حاجة، اي resto، اي عفسه ناكلوها ناكلوها باش نكملوا نمشيو الجهة الفوقانيه تافوره. هذه راك تشوف في الليل مليح كي ما تكونش كاين هكذا الناس بزاف حاله والله. هذه هي في الليل هاي تاع الاخبار وهذوك تاع الجزيرة والنهار وكل حاجة. هذوك تاع دائما يصوروا les reportages تاعهم دائما في هذه البلاصة تافوره. كنجو في النهار نلقاوهم. كنجو في النهار تلقاوهم على ريسان. Now the morning. وهذه هي اودي اودي اودي. As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. Voilà، دوكا رايحين لواحد ال resto هنا تاع الفقراء والمساكين parce que رخيص وامكانيات المادية تسمح لنا. جايب معاه 1000 فرنك في جيبو ويقول لي دخلني les restos تاع، يقول لي دخلني les restos تاع. دوكا ماما تعشينا وشبعنا وياسر قادر يمشي من جهة تونس، نروح من هذه الجهة منا نكملوا الجهة الفوقانية. هو من هنا خرجنا كنطلعوا هكذا وكان نمشوا هذه الطريق، نمشوا نمشوا نمشوا. شوفوا الاضاءة شحال شابه. قولوا لي هذه البلاصة وشنوها؟ انا ما على باليش شنو هذه الجهه. كاينه ثاني هذه يعني زعما جردينه صغيرة حفوا لها كاع كما كنتم تشوفوا شجر كاع طايره. حديقة الزهريه. انا وصلنا هنايا. المهم هكذا نكونوا درنا لكم جولة هكذا باختصار هنا في Alger Centre في الليل. وانا دوكا وصلنا هذه تاع وقنوني، هذه ستاد وقنوني. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاعي، اذا عجبكم ما تنسوش الاشتراك، like وتفاعل. Like and subscribe. I just want blue notes, I just want you love.